والد هو مؤذن في بيوت الرحمن، أما نجله فنحسبه أن يكون قارئا للقرآن. الشيخ محمود رضا مطر نبت بيت القرآن والمقيم بكفر العدوي، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين.
إذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو رب هب لي حكما وألحقني واجعل لي لسان صدق في الأوان
يوم القيامة لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وإذا أردت أن تكون صاحب قلب سليم فعليك بالتوكل على الرحمن الرحيم. فيا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج هو الله. كانت هي التلاوة المباركة للقارئ الشيخ محمود رضا مطر نبت بيت القرآن وابن هذا البلد الطيب أهله. تكريم الأمة الراحلة الكريمة فقيدة عموم أسر وعائلات آل رزق وعموم آل النجار. باسمهم جميعا أتقدم بأسمى آيات الشكر والتقدير لعموم مشارك العزاء. باسم الأخ الحبيب أستاذ هاني محسن النجار وإخوته الكرام بالشكر والتقدير لعموم مشارك العزاء. إخوتنا إخوة الإيمان والإسلام، ما من شيء يمنع